السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الصحيحه مزيانه. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي مزيانه للدراري الصغار وكبار. يعني هاد الوصفه اللي كنحتاجوها ملي تيتبدل عندنا الجو، يعني ملي تيتغير من الفصل للفصل. كنبداو يعني كيبدا داك الرواح، يعني رشاقه ديال البرد. تتبدا عندنا الكحبه. يعني التغيير ديال الجو كيتسبب حتى بعض المر... بحال هكا ديال رواح سخانه. المهم هاد الوصفه بهاد المكونات اللي مزيانين بزاف، ليهم فوائد كثيره وموجودين في اي دار. وغادي نبداو بالعسل. العسل اللي ليه فوائد كثيره كثيره كثيره، يعني ماشي غنذكر حاجه من هذوك الفوائد، بانه هو مضاد للبكتيريا، كيقضي على البكتيريا اللي كتسبب لنا في الكحبه. وكنحتاجو يعني يكون العسل حر، كنهضر يعني الحر. وكنحتاجو زيت الزيتون كيف ما هو معروف، يعني كيهد الكحبه. يعني حنا ملي نبداو نكحبوا شنو تناخذوا معلقه ديال زيت العود. وهو مضاد للالتهابات، وكيساعد الجسم باش يتخلص من داكشي اللي يعني داك الصدر العامر، يلوح داك البلغم. وكنحتاجو الحامض او الليمون اللي معروف انه غني بفيتامين سي، اللي هذا الفيتامين كيقوي المناعه وكيمنع البرد والكحبه. وكيحتوي ايضا على مضادات حيويه كثيره. وغندوزو للوصفه اللي كناخدو الحامض كنعصروه، يعني الكميه اللي احتاجيتو اللي بغيتو كت كت كتخلطوها. المهم كناخدو الحامض كنعصروه. ومن انا عصرت حامضه عطاتني نص كاس صغير، وغادي نضيفوا ليها العسل. انا خدمت عيني ميزاني حيت موالفه كندير هاد الوصفه لوليداتي. كنخلطوا تقريبا شي 5 المعالق صغار ديال العسل، ومن بعد كنضيفوا زيت العود، يعني زيت الزيتون اللي تقريبا نص كاس ديال باش عبرنا الحامض ديال الزيت البلديه. وكنخلطوها مزيان، يعني كنحركو مزيان مزيان مزيان. وملي كتحرك كنديرو تناخدو شي قرعه اما ديال السيرو تكون مغسوله مزيان، او اي قرعه باش نحتفظوا به في الثلاجه، يعني واحد السيمانه هو ما تيخسر ما والو. وكنديرو في الثلاجه، وكل صباح ملي كيفيقوا وليداتنا ولا حتى حنايا كناخدو معلقه صغيره، غير معلقه صغيره كنعطيوها لهم قبل من الفطور. وان شاء الله هاد البرد ما تحتاجوش لا دواء لا حتى حاجه ديال الرواح، لانها مكونات طبيعيه ودواء طبيعي ومعروف بالبرد. معروف لهاد هاد النوع ديال المرض كنستعملوه من ايامات بكري. وكنديروه في القرعه وكنحتفظوا به في الثلاجه، وملي كنجبدوه راه كنخلطوه مزيان، عاد كنعطيوه لوليداتنا ديك المعلقه. ونتمنى تعجبكم الوصفه ويعجبكم الفيديو، تعجبكم القناه، ونتمنى تشاركوا معايا ولا عجبكم الفيديو ديروا لي لايك. وشكرا.